اليوم رح حضر ترند Big Mac Taco، ما توقعته بكل هالسهولة وطعمته كتير طيبة. خلونا نشوف سوا كيف رح حضره. أول شي رح حضر الصوص: 4 معالق كبار مايونيز، ملعقة صغيرة كاتشب، ملعقة صغيرة خردل، شوية بصل مفروم على الناعم، وشوية مخلل مفروم ناعم، ورشة بابريكا، ورشة فلفل أبيض أو أسود. هيدا الصوص كتير طيب، رح تعتمدوه بكل البرجرات تبعكم. وهلأ عندي اللحمة، أنا استخدمت لحمة العجل العادية مفرومة على الناعم، ضفت لها شوية بهارات وملح رح يظهروا عندكم على الفيديو، وبدعكها هيك بإيدي. بعدين بجيب خبزة التورتيلا وبفرد عليها اللحمة كأنه عم نفرد لحمة بعجين، بس منوصل اللحمة للأطراف، يعني منفردها لكل الخبزة مثل ما شايفين. هيك صارت عندي جاهزة. هلأ بجيب مقلاية، قطعة زبدة، فورا بنحط اللحمة على نار عالية، بدها دقيقتين بالضبط. بعدين بنقلبها بكل سهولة، بنحط عليها شرايح الجبنة، أي شرايح انتو بتحبوا، وبتغطوها لمدة دقيقة، ومنشيلها ومنكرر الخطوات، ولا أسهل من هيك. شايفين اللون من تحت؟ هلأ بنحط الصوص اللي حضرناه، شوية خس وشوية مخلل، فيكم تضيفوا بصل، بس أنا شفتها هيك كتير طيبة. بتمنى تجربوها وتعجبكم، وألف صحة وعافية.